صباحكم خيرات ونعيم وروقان على الدوام. الحلقة دي من البحرين، البحرين الجميلة. يعني منظر البحر ده مهما الواحد شافه لا يمكن يمل منه أو يشعر إن هو شبع منه. فيمكن دايما أجذب بحور للشغل بتاعي، دايما تلاقيه من فضل الله كده الواحد جنب البحر. فالبحر ده من أقوى يمكن أقوى حاجة هو الجبل، بس من أقوى الكائنات في الكون طاقة. في موقف حصل معايا قررت اخليه موضوع حلقة الفيديو النهاردة. اللي بيتابعني على السناب شات هي عملته كده على السريع، بس انا هعمق فيه دلوقتي في الحلقة عشان هو بيمس كل انسان في الحياة بلا مبالغة. انا بحب دايما في الشاور بتاعي اخد دش بمية سخنة، بخلي المية سخنة واحاول ازودها قدر الامكان بطريقة معينة يعني. اخلص شاور، بعد كده اقوم قالب على المية الساقعة واخليها ساقعة جدا للأقصى درجة ساقعة موجودة، واخد شاور واخلص في الآخر اقعد فيها دقيقة اتنين تلاتة، ببقى فريش وبخرج. فدايما بتعود افتح المية السخنة الأول. ايه اللي حصل بقى؟ تعالوا نشوف. انا دخلت اخد دش، حلو كده. ده الدش، وكالعادة هتلاقي في الدش معمول ايه؟ هنا لون احمر اهو، وهنا لون ازرق. فالمية السخنة كده والمية الساقعة كده. اللي حصل ايه بقى؟ كالعادة فتحت الدش والمية نازلة، ويعني ساعات بتقعد لها مثلا 10 ثواني، 20 ثانية، دقيقة. ساعات لما نكون الفنادق مثلا في فندق عالي مثلا اكتر من 40 50 دور تقعد لها بتاع 3 4 دقايق. فبقعد اغسل ايدي، اعمل اي حاجة كده لغاية ما تسخن، وبعد كده ابدأ استخدمها. المرة دي عمال قاعد عمالها تنزل، مفيش دقيقة اتنين. قلت خلاص بقى، هو في ايه؟ شكلهم مش مشغلين السخان. فقمت مكمل دش ومية ساقعة. قلت يلا بقى، انا بحب اخد سخنة وبعد كده ساقعة، يلا مش مشكلة. ف ابص خلاص يعني ليه لسه الحمراء ما نزلتش. اخدت الشاور، خلصت. بعد ما خلصت انا متعود دايما خلاص السخنه ما جابتش سخنه، وقعدت استني كده وانا باخد الشاور. قلت يمكن تيجي، يمكن تبقى طويله. وانا في نص الشاور قلت خلاص بقى، شكلها مش شغاله، مش موجوده يعني، او السخان مطفي او الكلام ده. خلصت الشاور بتاعي، وبعد ما خلصت قمت لافف على المية الساقعة اللي هي الزرقاء هنا اهي، هنا الحمراء، هنا الزرقاء. وقمت مكمل دش بالمية الساقعة بقى عشان ايه؟ اشوف لو في لسه ساقعة اكتر يعني. مفيش نص دقيقة وفجأة تي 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 سخنة سخنة، وبقت سخنة جدا جدا. قمت بسرعة طالع، ايه ده؟ هو في ايه؟ ابص، المية الحمراء هنا الحمراء وهنا الزرقاء. ايه ده؟ ده في غلطة تقريبا مركبينها غلط بقى، او حاجة غلطة. ولكن اللي حصل ان انا الدش كله اخدته بمية ساقعة، مع اني كنت عايز اخده بمية سخنة، عشان بس اتبعت الظن ان ايه؟ واحد، ان هي طالما دي حمرا فانا فتحتها ما جاتش، فطلع ظن في دماغي ان اكيد الدش مش شغال. انا شايف الحمرا هنا. ما جاش في دماغي ابدا فكرة طب جرب يا عم يمين ولا شمال، عشان الظن اللي طلع في دماغي مسيطر. مش ممكن يعني يكون دي حمرا ودي زرقاء في فندق كبير معايا، ومش ممكن يبقوا غلطانين. فالظن ده طلع انه مستحيل يبقوا غلطانين، ما ينفعش. ففضلت متبع هذا الظن. قعدت الربع ساعة كاملة بتاعت الدش بستحمى بمية ساقعة والفكرة دي في دماغي كظن، لغاية لما قلبت المية على الساقعة وانا باخد، نزلت المية السخنة صدمتني وكسرت الظن جوايا. اه طبعا ممكن يغلطوا، مش بشر ولا ايه؟ ممكن يبقى فندق كبير ويغلطوا، ايه المشكلة؟ طب انا ليه ما خدتش بالي؟ ليه ما تبينتش من بدري؟ ليه ما قمتش مجرب كده؟ ولما لقيتها ساقعة ومش شغالة افترضت ان يا سيدي ممكن يغلطوا، طب جرب كده وشوف. لا، فضلت متبع هذا الظن ربع ساعة كاملة. تخيل بقى، ربع ساعة كاملة، وفي ناس كتير مش واخدين بالهم ان حياتنا نسخة من الطريقة دي.
طيب، السؤال بقى، كم مرة في حياتك اتحطيت في موقف زي كده؟ كم مرة كنت ماشي في حاجات وتظن ان انت بتعمل الصح وبعدين تكتشف ان هو غلط؟ وما يتبع اكثرهم الا ظن ان الظن لا يغني من الحق شيئا. انت عارف، ويمكن دي معلومة ارجو الانتباه ليها بقوة وبشدة، ويا رب من يتحدث في الدين ينبه الناس ليها. الظن اشد تحريم من الخمر. هكرر تاني وهوضح بعد شوية. الظن أشد تحريم من الخمر. ليه؟ هو الخمر حرام ليه؟ ركز كده معايا. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. يبقى الخمر والميسر فيهم إثم ومنافع، بس الإثم أكبر. خلاص، حطها على جنب كده بقى. هات الآية التانية. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم، فالإثم حرام. ولأن الخمر فيها إثم ومنافع بس الإثم أكبر بقت حرام. يبقى هي حرمت لأن الإثم اللي فيها أكبر. مين اللي بيرن ده؟ طيب، خلينا مش هرد دلوقتي، نرجع لموضوعنا. إن بعض الظن إثم. إن بعض الظن إثم. ففي ظن إيجابي وظن سلبي، فمش كل الظن إثم، لأن في ظن إيجابي، في ظن حلو. في ظن بقى إثم لأنه بيعمي صاحبه وبيدمر صاحبه. الإثم لما كنت عامل الحلقة، اعملوا سيرش عليها على اليوتيوب من حلقات الفيديو، هحط لك الاسم بتاعها دلوقتي عشان نسيه. هو كان بيتكلم عن الران وازاي تحمي نفسك من الران وتطهر قلبك. فالإثم بيعمل قلب، فلأن القلب لما تشرب خمرة بيعمل قلب فبيأثر على الإدراك، كذلك الأفكار السيئة اللي هي الظن إثم بيعمل قلب أكتر بكتير من الخمر. ليه؟ لأن الخمر ممكن يعميك ساعة، 2 يوم، يومين، ولما تفوق خلاص. لكن الإثم بتاع الظن من يوم ما اتحط جوه في العقل بيفضل مدمر لك المعاني وعاملك الصورة لغاية لما تشيله. ممكن تقعد سنة، 2، 10. والله في ناس بتموت ولا زال الظن في دماغها موديهم في داهية. يعني في ناس بتموت ولا زالت تظن أن محمد بن عبد الله كذاب ومش رسول. فالظن ده خرب له حياته كلها وهو مش واخد باله. معايا؟ مش مدرك. في ناس بقى حياته بتخرب اكتر ان هو يفضل يظن ان مفيش اله وده كلام فاضي، وان الاله خدعة واختراع والكون كله عشوائي. ده ظن اهو اشد من الخمر، بيدمر حياته واخرته وهو مش منتبه ان هو كده بيدمر الدنيا. تعال بقى على درجات الظن ده. في ظن في حياتك كلها. ايه رأيك لو قلتلك انك لغاية النهاردة الهدف اللي انت لم تحققه في ظن في دماغك هو اللي مدمر الدنيا؟ عشان كده يمكن في كورس قوة كلمة والتفكير انا سميت الموضوع ده الاصنام اللي بتبقى موجودة جوه عقلك، ازاي تنسفها وتكسرها. هي دي اللي بتدمر الحياة وانت مش واخد بالك. فمهم قوي تكون مركز ان انت لما تكون بتستغفر وتلاقي نتيجة الاستغفار ما حصلتش، وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. ادي اول نتيجة اهي. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وتلاقي الحاجات دي ما حصلتش، اعرف ان انت الاستغفار اللي انت بتعمله غلط، ولكنك تظن انك استغفرت وعملته صح. وطول حياتك بتعمل ده بالظن، والدنيا ما بتجيش وانت مش واخد بالك، النتيجة ما بتجيش وانت مش واخد بالك برضو. لئن شكرتم لأزيدنكم. لما تلاقي كل حاجة في حياتك لا تزيد، الخير لا يزيد، المال لا يزيد، الصحة لا تزيد، العافية، النجاحات، الإبداعات لا تزيد، يبقى أنت تظن أنك بتشكر. ويمكن لما أنا حطيت القاعدة دي قدامي اكتشفت مصايب. عشان كده بنسف في الموروث الغلط بمنتهى القوة، واللي مش عاجبه هو حر.
لأن للأسف الأفعال اتحولت لأسماء، بقى الشكر كلام، الاستغفار كلام، كل ده بيدمر الناس وظنون تدمر الناس. هديك مثال تاني: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. لو لم تنصر في رسالتك في الحياة، في شغلك، في دراستك، في أي حاجة، يبقى أنت تظن إنك مؤمن وفاكر نفسك مؤمن. لازم تعيد حساباتك وتراجع نفسك تاني. تخيل بقى كام حاجة في حياتك أنت تظن إنك ماشي فيها صح، وتظن إن الموضوع صح وأنت ماشي فيه، وبعد فترة بقى لما تقرر تفوق تنتبه. زي هديكوا كذا مثال للظن بيعمل ايه. ممكن واحد النهارده، هدي مثال من التاريخ ومثال من الواقع. الناس اول ما كان بيجي لهم رسل، كان الناس اللي بيظنوا السوء، لا ده نصاب، لا ده كذاب، حط الظن في دماغه. الرسول بيقول ابداعات وروائع واشياء تتخرج الناس من الظلمات الى النور، ومن الجحيم الى السعاده، ولكن ظنه منعه. وكل ما يشوفه هيتنرفز منه، كل ما يشوفه هيتخنق ويبقى عايز يحاربه وعايز يقتله وعايز يموته بسبب الظن اللي في دماغه. النهارده كده بيحصل بالظبط. كل العلوم الجديده والاشياء اللي تخلي الحياه جنه، هتلاقي متبعي الظن اللي بيقعدوا يكفروا ويقعدوا يعملوا، بيخربوا الدنيا وهم مش واخدين بالهم. يعني مثلا اذكر مره واحد صديقي يقول ايه الطاقه دي خزعبلات، ايه اللي معرفش مين، يحط الظنون دي في دماغه، يخرب الدنيا، حياته بايظه اصلا وحياته ماشيه غلط وحاطط ظن. يعني اذكر من ضمن الحاجات الكوميديه، كان احد اصدقائي المقربين جه قال لي كده: كل الكلام ده كلام فاضي، وعلم النفس ده كلام فاضي، والعلوم اللي جايه من الغرب الكافر دي كلام فاضيه، احنا عندنا كل اللي يخلي حاجه جميله ممتعه في الدين. قلت له حلو قوي، وانت بقى بتطبقها ان شاء الله؟ قال لي طبعا بطبقها. قلت له حلو جدا. اه، اخبار مرتبك ايه؟ اخبار شغلك ايه؟ الله الدنيا اخبار ايه؟ طب خلاص، شفت بقى؟ ايه رأيك لو قلت لك ان الناس اللي انت مسميهم كفار وغرب دول عملوا اللي ربنا امرنا بيه في الدين؟ يتفكروا في النفس، يبحثوا في العقل، وعملوا الامر اللي ربنا امره في الدين، فطلعت النتائج. الكلام اللي هم قالوه مش موجود بالنص، بس الامر هم نفذوه: التبين، التفكر، البحث، وفي انفسكم افلا تبصرون. فطلعوا كل القواعد دي. فهتلاقي قواعد كتير من اللي هم طلعوها موجودة في الدين، ولكن هم طلعوها بالدراسة، فلما تقراها بعد كده في الدين هتفهمها أحسن وتفهمها أوعى، لأن هم ابتكروا وطوروا واشتغلوا. فانتبه، كم مرة تظن إن بابا هو اللي منعني؟ كم واحدة في حياتها متدمرة في جحيم عشان تظن ان جوزي خرب حياتي، دمرني، منعني، ان الفلوس مش موجودة عندي، فانا اظن ان انا عشان معيش فلوس مش هعرف اتحرك، مش هعرف امشي. ظنون وافكار في الدماغ بتدمر الدنيا. عشان كده دايما بتكلم في قوة الكلمة، والتفكير اللي جواك ممكن يدمر حياة ناس كتير. انتبه دايما، ودايما راجع حساباتك. في قاعدة كده في NLP أو البرمجة اللغوية العصبية بتقول: الخريطة ليست هي الواقع. مش كل اللي انت متصوره في دماغك هو ده الواقع. فانتبه دايما. عشان كده أي إنسان عاوز ينسف الظنون ويبقى دايما حياته جنة، هتلاقي أمر ربنا أمره: التبين. إنك أي حاجة بتحصل تتبين. يعني هديكم مثال بسيط مثلا، واللي هيطبق المعلومة دي ربنا هيحميه وهيفاجأ بنتائجها الرائعة جدا في حياته. مثال: أحد الصحابة أيام سيدنا عمر، مش فاكر بالظبط كان مين، خرج وقام قايل إيه: أنا عندي ما ليس عند الله. فالناس كلها: استغفر الله، ايه الكلام ده؟ واتجننوا وراحوا للقاضي: معقولة الراجل كفر، فلان كفر. هو أنا ينفع أخد بالظن ده؟ مش ده اسمه ظن معايا؟ زي ما حد دلوقتي يطلع يقول لك: يا جماعة انتبهوا، في أخطاء ممكن تكون موجودة في كتب التراث، فيها بلاوي، هو هدفه يخلي حياتك جنة، وشيطان يخش يحط لك ظن ده بيخرب الدين، ده بيخرب السنة، تقعد تحاربه زي الجاهل، وهو أصلا هدفه مصلحتك وهدفه يفوقك ويدخلك الجنة. ففي ناس كده كتير. المهم، الناس قالوا كده: كفر فلان، عمل فلان، فجابوه للقاضي. مش فاكر بقى سيدنا عمر سيدنا علي القصة، أنا عايز الشاهد منها التفصيلة أو الأشخاص، مش فاكر بالظبط مين. أما قايل له: ماذا تقصد؟ يعني إيه أنا عندي ما عند الله، ما ليس عند الله؟ أنت إيه اللي بتقوله ده؟ وضح لي.
قام قايل له انا عندي زوجة والله ما عندوش زوجة، انا عندي ابن والله ما عندوش ابن. قال له صدق الله فتبينوا. ربنا امرنا بالتبين. تخيل بقى اللي بيخليني بجد يعني ابقى شايف فعلا السبب الرئيسي اللي مدمر الامة، ان الكبار اللي بيتكلم في الدين فيها مش عارفين المعلومة دي. تخيل، ماشيين بالظن وبينشروا الظن للناس بصورة مرعبة مرعبة. ده تخصصي في علم النفس بقى. لما تلاقي رجل دين كبير تيجي تتناقش معاه، انت هدفك الله، هدفك الجنة، هدفك الناس تبقى سعيدة، هدفك تنقي وتحمي الرسول وتحافظ عليه من البلاوي اللي دخلت كذب عليه، فتقول يا جماعة ده غلط، والحديث ده شكله مكذوب، الكلام ده كلام مش حقيقي، ما يصحش تقول على الرسول انه اتسحر بالطريقة اللي فيها اهانة وقلة ادب دي. انت بتكفر الدنيا، انت بتخرب الدنيا، انت بتزدري الاديان، انت بتتهم السنة. ايه الظنون البشعة دي؟ انت مخك فين؟ فتخيل لما هم اللي بيطلعوا يعملوا كده وهم يتبعوا الظن ولا طب تبين حتى. طب تعالى كده اسألني، قول لي هو انت فعلا عاوز تهدم السنة؟ هقول لك لا، انا عاوز اتأكد بس الاول انها سنة، ولما اتأكد وتطلع لا تخالف القرآن ولا اللي ربنا قاله همشي وراها. لكن انت لما تكون قايل حاجة عكس اللي ربنا قاله يبقى سنة مين؟ حتى لو الناس كلها قالت ده سنة، لا مش سنة. لازم تتأكد تتبين. لأن خلي بالك برضو من ضمن مصايب الظن، ودايما تتقال من الناس متبع الظن، ده فلان أفنى عمره في تعال هنا، هو انت شفته؟ لا. انت شفته افنى عمره في الدراسة؟ انت عارف كان بيدرس ايه اصلا؟ لا. طب انت ليه ماشي بالظن ده؟ ده مثال. المثال التاني، نفترض ان هو، خلي بالكو نصيحة مني، وانا يمكن يعني بحكم اللي شفته في حياتي، معظم اللي انت تظن ان هم افنوا عمرهم في الدراسة هو افنى عمره في حفظ كلام ناس تانية، مش في الدراسة. قال الشيخ فلان، قال الإمام فلان، قال فلان، فهو بيكرر كلامهم، لكن هو لم يضع احتمال انه يطلع غلطان. يعني الإنسان المتبين يقول إيه؟ طب الإمام الفلاني قال كذا، ولكنه بشر، ممكن يطلع غلطان، أشوف رأي غيره كده، وأشوف رأي مضاد، أحط احتمال عكسي، وأفكر في الثلاثة أربعة خمسة دول، وأرجع لكلام ربنا. مخك هينضف ساعتها، وهتكتشف إن في كبار عظماء العلم في كل التاريخ بيغلطوا أخطاء بشعة معايا. ولكن انت بقى تكرار الناس واتباعهم بالظن ان ده العلامة العليم لما بيغلطش، بيحصل ايه؟ بيحصل انه بيتبعه وانت تظن بقى انه افنى عمره في دراسة، ولكنه افنى عمره في تكرار كلام اخرين وتلخيص كلام اخرين وتكرار كلام قالوا ناس تانية. هتلاقيه كل كلامه كده، قال فلان قال علان قال فلان قال علان. طب فين تفكيرك انت؟ ما هم قالوا خلاص. حتى عندهم ظن كده ان هم قالوا، يعني في مقولة كده مرة حد قالها، لا علم الا ما قال وقيل وروي. نعم. طب ان شاء الله الموبايل اللي انت بتستخدمه ده مش علم؟ في حد قبل كده قال وقيل وروي موبايل او انترنت او واي فاي او بلوتوث او اي قلم يا سيدي حتى حبر؟ ايه الكلام اللي بتقوله ده؟ وبالتالي لما ربنا يقول لنا سنريهم آياتنا في الآفاق، سنريهم يعني في حاجات لسه ما حدش اكتشفها قبل كده. فالظنون بتعمي، بتلحس المخ. من ضمنها الظن ان انت يعني اذكر اكتر مرة اتزلزلت فيها. دكتور او استاذ ربنا يا رب يمسيه بالخير حي او ميت، واحنا في تاني متوسط، انا فاكرها كانها حصل النهارده او اولى متوسط تقريبا، اولى اعدادي او تانية مش فاكر بالظبط. قال لنا في يوم من الايام اقفوا كده، واحنا واقفين في المعهد الديني الازهري في المنصورة. تخيلوا كده ان انتوا يوم القيامة اكتشفتوا ان انتوا على غلط، وان مش هو ده الدين الصح، وان في دين تاني خالص غير الاسلام والمسيحية واليهود هو الصح. هتعمل ايه؟ خلاص يوم القيامة جه اهو، واكتشفت ان كل ده غلط، هتعمل ايه؟ يوميها خرجت ابكي ومنهار، اتصدمنا يوميها صدمة عمرنا معايا. ورحنا البيت، وحتى جدي الله يمسيه بالخير، جدي احد العلماء الكبار يعني، هو اللي ربنا من صغري لازم نفكر في كل حاجه.
فبقول له يا جدو، تخيل الاستاذ قال كده، الاستاذ ازاي يعمل كده، ازاي؟ قام باصص لي كده، قام قايل لي الراجل ده بيفهم. ايه جدو انت بتقول كده؟ انت راجل عالم الدين. قال لي بص، شايف على الرف رقم مش عارف كام، الكتاب رقم كام، جده اصلا ما شاء الله عليه في الحفظ. يقول لي احمد، كل ما اروح له زياره، احمد الصف رقم 9 اطلع فوق، الكتاب رقم 13 كتاب اسمه كذا هاتهولي. عنده مكتبه ضخمه ما شاء الله عليه. المهم قال لي بقى الصف رقم كذا، الكتاب رقم 3 هاته. انا طبعا مش فاكر الرقم كام، بس هو مجازا يعني. قمت رايح فاتح الكتاب، ماسك الكتاب جايبه، الانجيل، الكتاب المقدس. قلت له ايه ده جدو، انت عندك كتاب مقدس؟ قال لي يلا، عندك القرآن اهو، عندك كتاب مقدس اهو، روح اقراهم وانت فكر وشغل عقلك، تبين زي ما ربنا امرك. كان اول مره في حياتي ابدا انا كنت بحسب ان حرام وغلط ومصيبه معايا، لازم تتبين عشان تبقى عارف ايه الصح وايه الغلط. مسكت الكتاب المقدس وقعدت اقراه، ومسكت القرآن وقعدت اقراه. اول حاجه لاحظتها ان هما شبه بعض جدا، 80% بلا استثناء. وانا بقولها اهو، انا قريت التوراه والزبور والانجيل والقران، كلهم متشابهين بنسبه 80% بلا استثناء. فاول حاجه قلتها، قلت له مش ممكن، ده شبه بعض جدا جدا جدا. قال لي حلو، وايه كمان خدت بالك منه؟ قلت له الكلام اللي في الكتب اللي قبل كده تحس ان هو ركيك. قال لي اه عشان هي مترجمه، هي نازله بلغه تانية ومترجمه بالعربي، لكن القران نازل بالنص الاصلي ده. مش عارف لاحظت ايه كمان، مش فاكر التفصيل. المهم قعدت اتبين لغايه ما انا اللي اخترت بنفسي. لما انا اخترت بنفسي، ساعتها مفيش قوه في الارض هتعرف تزلزلني ولا تشككني. ليه؟ لانك انت مختار مش بالظن. عشان كده لو ركزتوا هتلاقوني دايما لما الاقي ناس كتير جدا بتتكلم، واحمد عمار انت رائع ما شاء الله عليك، انت كذا انت كذا، واقول اوبا هيحطوا عني قناعة ان انا العلامة العليم اللي ما بيغلطش، طب يلا هوب، اقوم منزل على الفيسبوك قنبلة واتشتم واتهزق فكر انا ممكن اغلط واودي في داهية. شغل عقلك، اوعى تحط ظن ان انا عارف كل حاجة صح، اوعى تحط ظن ان انا فاهم. لا، ممكن يا سيدي ممكن اطلع نصاب وجاي اخرب لك دينك، انت ايش عرفك يعني؟ ولا عشان بطلع في التلفزيون كده وبتكلم يبقى خلاص؟ لا بالعكس، مين قالك؟ شغل عقلك، يوم القيامة مفيش بينك وبين ربنا وسيط، لا تقول له فلان قال لي ولا فلان ما قاليش. الظنون بتعمي، كل من تظن انه ما بيغلطش دي مصيبة، وكل من تظن انه غلط 100% برضه مصيبة. امال ايه؟ تبين. يعني ايه؟ يعني مفيش حد بيغلط على طول ولا حد صح على طول، كل انسان فيه الاتنين. يبقى لما تعمل هتلاقي نفسك بقى بتعمل امر ربنا، تبينوا. وامر تاني رائع جدا، بشر عباد. ايه يا رب، مين دول ليهم بشرة جميلة دي؟ الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ايه ده يا رب؟ يعني مش هيمنع فلان ولا هقول مش هسمعك تاني ولا هبعد عنه؟ لا. يعني مش هيسمع فلان على انه كله كلامه صح وبينفذه؟ لا. امال ايه؟ بيسمع كل القول، من الناس الايجابيين والناس السلبيين، من كل اتباع الديانات، من المؤمن والملحد والكافر. بيسمع، يشغل عقله، يتبين، ياخد الصح ويرمي الباقي. مالكش دعوه بالشخص. فلا تحط ظن ان ده واو، ولا تحط ظن ان ده اي كلام. الظن ده بيلخبط وبيعمي بصوره قويه. الظن اللي انت حطاه على جوزك هو اللي مدمر حياتك، والظن اللي انت حطه على مراتك هو اللي مدمر حياتك، الظن اللي انت حطه على الحياة هو اللي مخلي حياتك جحيم، والظن اللي انت حطه عن ربك ممكن يخوفك او يطمنك، الظن اللي انت حطه على الحاكم ممكن يخلي حياتك جنة او يخلي حياتك جحيم. الظن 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 مودي الناس في داهية ومعيش ناس بروقان لو ظن إيجابي ورائع. فانتبه دايما، ولما تلاقي نفسك لم تحصل على النتائج فانتبه، لم تحصل على النتائج بعد، أول حاجة تبدأ تفكر فيها وتكسرها هو الظن بتاعك. انت ماشي غلط وتظن انك ماشي صح،
فانتبه بالله عليك. ساعات مثلا بتجيلي ازواج وزوجات يحضروا الكورس عن كذا، يعني مثلا لسه كورس الطاقه، احنا كنا في هنا امبارح مخلصين كورس الطاقه، فواحده امبارح كانت بتبكي: انا عمري ما كنت واخده بالي من كده، انا بيقولوا الطاقه حرام والطاقه كفر والطاقه شرك، انا كل الكلام رائع وكله من الدين ده، انا لو كنت اعرف الكلام ده من سنين كانت حياتي بقت جنه. انت شفتي لما تبينتي استحقيتي تعرفي المعلومات ده. فقامت قايله لي: طب انت ليه ما تطلعش وتقول للناس؟ وانا اطلع ليه؟ هو مش عايز يفيد نفسه، انا بدربه ازاي يتبين. لما افضى بقى انا هفضي له وقتي، انا عندي شغل الان دلوقتي وعندي زحمه، هفضي الزحمه بتاعتي وهفضي الوقت بتاعي كله عشان اروح لواحد اقول له: والله العظيم الظن بتاعك غلط، والظن بتاعك هيدمرك، ده الطاقه جميله والطاقه حلوه، انا اسف ما يتفلق. هو حط ظن هيعيش جحيمه لغايه ما يفوق. لما انا افضى بقى وابقى عندي وقت ورايق واشرح، ما انا ناوي على فكره اقعد بروقان اعمل سلسله حلقات عن الطاقه، والناس تفهم هي معناها ايه والحقيقه بتاعتها ايه والكذب ايه، بس انا مش فاضي دلوقتي. لما ابقى افضى واروق هبقى اعملها. يبقى عدى عليه بقى سنه 2 3 في الجحيم براحته بالظن بتاعه، وساعتها يكتشف ده طلعت الطاقة حلوة. طب لو بتعمل أمر ربك من بدري وبتتبين، كان زمانك خدت كل المعلومات الإيجابية من زمان وعشتها وشفت فيها النعيم لغاية لما تطور أو لما الناس تتكلم. مش مستني اللي عايش بالظن. فتبين وتبين وتبين. التبين بيحميك من أثر الظن السيء، بيشيل الغشاوة من العقل وبيجعل حياتك جنة. الحمد لله خلصنا الكورس امبارح 4 أيام 20 ساعة كورس الطاقة. هوريكم نبذة سريعة كده في الكورس، الناس رأيهم ايه وعملنا ايه فيهم والشعوذة اللي طلعناها. وأراكم بألف خير إن شاء الله الرحمن في حلقات قادمة من سيلفيديو. عايز أقول لكم معلومة: الفترة الجاية أنا متفرغ شوية، هيبقى في إصدارات رائعة جدا في برنامج اسمه ملفات على اليوتيوب على موقع الأكاديمية، مش على الموقع بتاعي ده الموقع الخاص أو القناة الخاصة اللي هي دكتور أحمد عمارة، دي القناة الخاصة بتاعتي. في قناة تانية اسمها عمارة أكاديمي، هينزل عليها حاجات متخصصة بقى طويلة قوي موجهة لجعل الناس تبقى سعيدة وجنة. هفتح ملفات كتير جدا قوية الفترة الجاية بالنقاش. تبين، شغل عقلك، اسمع رأي واسمع رأي الآخر عشان مخك ينضف وتشيل الظنون. وان شاء الله في حاجات على الاكاديميه كمان هتبقى قويه قوي، وكورسات كتير نازله للناس اللي مسافرين في دول بعيد مش عارفين يحضروها. هتلاقي كورسات كتير ينفع تشتريها ان شاء الله، حاجات مجانيه وحاجات مميزه مدفوعه تشتريها وتختار اللي انت عايزه كما تشاء وكما استحقيت من إلهك. لأن في ناس كتير بسبب الظنون يبقوا عايشين في ألم ومفيش رزق، فيلاقي الكورسات مفيدة جدا ولكن معهوش فلوس يشتريها بسبب الظن اللي هو عايشه. لو ظبطت ظنك وظبطت حياتك، ربنا مستحيل تبقى انت في يوم من الأيام عايز حاجة ومعكش فلوسها أو معكش اللي يوصلك ليها، يبقى انت ما استحقتهاش بسبب اللي انت عملته. فدور شوف ظنونك ايه اللي ملخبطاك، لأن في ناس كتير كمان للأسف عندهم ظن احنا فقراء ما تراعي الغلابة. فبقول له: طول ما انت شايف نفسك غلبان وماشي ورا هذا الظن، صدقني ما في مخلوق في الكون هيعرف يراعيك، لانك انت اسأت الظن بنفسك. يبقى انا سأحسن الظن بيك ازاي؟ يعني هبقى شايفك غني ازاي وانت شايف نفسك اصلا كذا؟ ايه ده؟ في ناس عندهم ظنون بنفسهم بشعة، ويمكن الكورس اللي بيساعد في كده اسمه مفجرات الثقة. اعرف قيمة نفسك الحقيقية وبطل تعيش في الظنون. اصلا انا اظن ان مش هقدر، اظن ما اعرفش، كل دي ظنون في دماغك وافكار معرقلة مدمرة حياة الناس. يلا نشوف ايه اللي عملناه في الكورس، واراكم بألف خير ان شاء الله. مع الف سلامة. احنا الآن في الدقائق الأولى من كورس الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي المقام في البحرين. الكورس استفدته 3 محاور. أول محور محور النفس، كل ما يتعلق بالمشاكل النفسية كضيق، اكتئاب، إحباط، كسل. إن شاء الله هتتعرف إزاي تتلافاه تماما وتبقى حاسس بسعادة ومتعة رائعة جدا. هتبقى حاسس بحالة من الحافزية، تعرف إزاي تحفز نفسك بقوة وتفجر طاقة الحماس داخلك. هتعرف إيه اللي بيخلي الطاقة تروح منك فبتبقى دايما قاعد، يعني ممكن تبقى عارف الهدف توصل له ازاي بس ما عندكش الطاقة اللي توصلك ليه. هتفهم الطاقة بعمق وبالتالي تقدر تفجرها جواك بأي قدر انت عايزه لعمل أي شيء. ده أول محور وهو محور الطاقة الداخلية للنفس. المحور الثاني
الظهور اللي بيحصل في الجسد في اعتلالات أو أعراض عضوية مادية، إن شاء الله هتعرف بمنتهى القوة إيه الأسباب اللي بتؤدي لكده، وإزاي تتلاشى هذه الأسباب وتفجر المناعة الداخلية فيحدث الشفاء الذاتي. الشفاء الذاتي أصلاً موجود جوانا، مش الكورس اللي هيطلعه. الشفاء الذاتي الله سبحانه وتعالى مودعه داخلنا، واحنا بالطبيعي لما حد بينجرح اي جرح بيلتئم ذاتيا لان في شفاء ربنا وضعه في الخلايا. هذا الشفاء عندما تقل الطاقة المتعلقة به بيضعف، وبالتالي الأمراض بتنهش في الجسد. فإذا كان الشفاء عندك طاقته عالية، أي شيء سلبي مؤثر عليها مش موجود، التشافي بيعلى بمنتهى القوة، وبالتالي تستطيع التغلب على أمراض كتير مذهلة هنتكلم عنها بالتفصيل خلال ساعات الكورس 20 المقسمين على 4 أيام. ده مستوى الجسد. مستوى الحياة بصفة عامة هتفهم يعني إيه مادة ويعني إيه طاقة، وإزاي كل الأهداف أيا كانت هي في البداية عبارة عن طاقة، وبالتالي إزاي تستطيع تجسيدها وتحويلها إلى مادة بسهولة. هتعرف إزاي تيسر بصورة قوية حياتك. والوعد اللي أنا بقوله دايما ويعني بتعهد أمامكم عليه، إن دايما اللي بيحضر الكورس ده بالذات من يعني دونا عن مختلف الكورسات بيقول إحنا ما كناش عايشين قبل كده. فأنا بقول لكم أهو، ده تعهد أمامكم وإحنا لسه في بداية دقائق الكورس الأولى، إن أنا على آخر دقيقة من دقائق الكورس هسألكم هل أنا كنت عند وعدي ولا لأ، وأنتوا اللي هتقولوا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. اقف خلاص. تربية أقول جزء بقوة. اقف اعمل تربية الغاية بقوة. قوة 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 قوة. ركب القدم القدم كله. شكرا جزيلا. خلاص. ده الطاقة كسرت كل حاجة. شكرا. اتفضلوا. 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 احنا كده في الدقائق الأخيرة من كورس الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي في دولة البحرين، مملكة البحرين. وأنا عملت لكم تعهد وعهد أقصد في أول يوم، واتكلمنا إن دايما الكورس ده بيبقى نقلة في حياة الناس. يعني من فضل الله ما فيش حد بياخد الكورس ده وبيبقى حياته قبل الكورس زي حياته بعد الكورس. وقلت لكم هتحسوا الإحساس اللي دايما الناس بتقوله، إحنا ما كناش عايشين قبل كده. ايه الاخبار؟ ربنا يوفقك دايما ويجعل كل ايامكم جنات ونعيم على الدوام. بالصوت عادي يعني ما يحتاج شو يسمع. تونا اقول له يا ريت هالانسان على طول بس ناخذ هالتمرين ونمشي. ربنا يوفقك. انت انسان رائع، الله يوفقك. وقد ما نقدر اعطيتنا الطاقه ايجابيه، ان شاء الله في هالشهرين 3 اشهر تعد نفسك اقوى حق عمان شهر 10 ان شاء الله باذن الله. ربنا يوفقك يا رب. شكرا جزيلا. تفضل. حابب اقول لك شكرا دكتور، بعدين شكركم العزيز انكم. الشكر هو ممكن اقل شيء نقدر نقدمه لكم. بس الله شكرا جزيلا. ان شاء الله تروح الجنه. الله ادعي لك من كل قلب. الله يخليك. ربنا يخليك يا رب. أنا عايزة أقول للناس اللي قالوا لي مسافرة والفيزا وخلاص جايه من الجزائر ما شاء الله عليك. فجيت الحمد لله. عايزة بس أقول إن اللي أنت قلته في المحاور نايس جدا، واللي قلته على السناب شات نايس جدا. يعني الكورس حاجة أكثر يعني أنت حضرت كل كورسات حضرتك 90% جديد يعني. الله يخليك. ربنا يخليك يا رب. شكرا جزيلا. وانا في الاول انا الصراحه كنت من المعارضين لحضرتك. انا ما كنتش مقتنع خالص بالكلام اللي حضرتك بتقوله. خدت كورس قوه الكلمه والتفكير، حصلت طفره في يعني علاقتي ببيتي وعيالي واللي حواليا كلهم وفي شغلي في كل شيء. حضرت كورس اسرار النعيم، فتحت ماي اون بزنس الحمد لله، يعني هيبتدي في شهر 9 ان شاء الله. واعتقد ان الكورس ده بقيه الحياه يعني. فشكرا جزيلا ليك وربنا يكرمك ويزيد عنك. شكرا جزيلا. انا كنت مهتمه كثير في الديتوكس والتنظيف المادي والتنظيف على مستوى النفس، لانه انا اساسا اخصائيه نفسيه. لكن اول مره اهتم بالعلاج عن طريق الذات. هذا الهدف اللي ان شاء الله
لأنه أكثر فكرة جذبتني وحاسة إنه فعلا حتعمل تغيير في المستقبل جذري. الله يخليك، ربنا يوفقك يا رب دايما ويجعل كل ايامكم جنات ونعيم. حاضر اتفضلي. يكفي ان احنا نشوف دكتور احمد ايمان ونمتلئ طاقه وطاقتنا ترتفع فوق، فما بالك ان احنا نحضر الكورس. ربنا يخليك يا رب. يعني كلمه شكر تكون في حقك ما في. الكورس فادك بيه، حسيتي في ايه لما خدتيه؟ طفره بجد طفره. انا حضرت الكورسات في البحرين، حضرت الكورس اونلاين كلها طفره، بس هذا الكورس طعمهم كلها. الله يخليك، ربنا يوفقك يا رب، وشكرا جزيلا جدا. دكتور، اصلا دوره قوانين الاستحقاق كانت عجيبه، وهذه الدوره انا اعتقد انه احنا طلعنا القمر ورجعنا صراحه. الله ورجعنا ليه؟ خليكي هناك. الله يسعدك، الله الله يسعدك يخليك. دنيا واخره. ربنا يخليك يا رب جميل. ويوفقك يا رب. شكرا جزيلا. شكرا لك استاذ، صراحه الدوره رائعه، توصل وعي يوصلنا بيننا وبين ربنا الحقيقي. يعني سبحان الله كنا نعبد الله ونصلي ونقرا ونقول التسبيحات حقتنا كله، لكن ما هو بوعي. الان ندرك حقيقي الوعي انه الله سبحانه وتعالى موجود، يعني يكون لنا صله به اكثر. والله يجزاك بالخير ويجعله في حسناتك يا ربنا يخليك يا رب. الله تفضلي. ربنا يخليك يا رب. أنا سعيدة إنه ربي أكرمني واختارني إني أحضر الدورة حقتي. الله يخليك، ربنا يوفقك يا رب دايما ويجعل. شكرا جزيلا، اشكركم شكرا جزيلا جدا جدا. كالعاده بقول المقوله الشهيره. شفت الازاز اللي اتكسر من كتر الطبخ؟ طيب حاضر، هنضيف اخر الاضافه. اتفضلي. طبعا قربي بسمك. وانا مبسوطه كثير اني حضرت معه. والشيء المميز في الدكتور انه يعني انا اسمع كثير المواضيع نفسها هذه، ولكن قدره توصيل يعني احتواء الفكره وايصالها هو النقطه يعني المتميز فيها. الله يخليك، ربنا يخليك يا رب. شكرا جزيلا. اشكركم، وعايز اذكركم بشيء مهم قوي. في نوعين من التطبيق بقولها في كل كورس لكي تكون حلقه في الاذن. في انسان بياخد المعلومات ويطبقها ويحولها الى واقع، وفي انسان بياخد المعلومات ويطبقها ويحطها في الدولاب. فالاثنين تطبيق برضه. فاللي هيطبق المعلومات وهيحولها لواقع هو اللي بجد الفتره الجايه هيدوق طعم وراحه اروع 1000 مره من اللي دقناها في الايام الاربعه بتوع الكورس ان شاء الله. ربنا يوفقكم يا رب ويجعل كل ايامكم جنات ونعيم.